मुसाफिर शरीफ नंबर 101 से गुजारिश करूँगा तो स्टेज से अपने सवालिया लिफाफा उठाकर मुंतहिन निर्धार होते हैं और स्टेज से तशरीफ लाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل الكتاب على طائفتين من وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل الكتاب على أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. أو تقولوا أنا أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءهم بينة من ربهم وهدى ورحمة. أو تقولوا لو أنا أنزل الكتاب على أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يفسدون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك
تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. استوى الآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء وإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. كسر السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أرسل إليكم من
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أو تقولوا لو أن أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله تقول نفسي يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ये थे शरीक मुसाफा रोल नंबर 101 जिनका नाम मोहम्मद आबिद बिन मोहम्मद इसाक है, जो कारी नसीमुल्लाह साहब की दरजला से ताल्लुक़ रखते हैं।